ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمو جالتمو بوليوان مسلمة بكجرتن هندتي نجاها رحمة ربي سنيفوا هردانتنا سجنتا خينيا متدريسا أهمية التوحيد برباچي سما في صدركات وحيدة برباچي سما في صدركات وحيدة يسجلون جل قبنا يجان. التوحيد أعظم أركان الإسلام. توحيد هندي قدا إسلامات أكو مسن لفيد قدا دين إسلامات اللي يجان. نمني توكو توحيدة مالي مسلمته كان دندين أكو مسن كان قوني توحيدا سدنو إسجلت تاتيجانا. نمني كمو يومو هارو إسلام أمتي سينوه كجتش توحيداتين كلمات توحيداتين غير إسلام أمتي سينو إسلام أمتي ساتي سينو يجانا. قال عليه الصلاة والسلام نبي ربي نقح فرام من نسان الهاجراته أهمي يما تكا صدركات توحيداتي في برباتي سما توحيدا إلى الجسانيما الجلن. بني الإسلام على 5. إسلام من واشن الرتجارم تجرا تكون سيدا شهادة أن لا إله إلا الله رقابه لا مركني سودا أكان قبر من الله قفته رقابه لا يجارة، وأن محمد رسول الله محمد اللي إرقام يساته رقابه لا يجارة، وإقام الصلاة صلاة لا تكاه لا بولا أكما سن زكاة بافته لا، صوم رمضان باتي رمضان صوم ولا حجي من ربي سبحانه وتعالى اللي حج ولا تكاهو زيارة قوتش ولا يجان. توحيدني الربرباتي سافي دركما قدالا إني واهون داهو درسا جالا تلقى تمينو درا كان توحيدات درسا جالا تلقى تمينو كدر فمتون توحيدان كان في نبي ربي نقاف رمان إساني الرهاجراتو يمو صحابي إساني معاذ المجبل قلب بيمن التركن مال آمني فيه أججكم كنني فيه نيجر أنين آتي ورى أهل الكتابات ترجع تكون تتيامتو رتيامتو إلى شهادة أن لا إله إلا الله قرأ تكتشم ربي لقوم صوتت ربي ملي حقا قبر من هنجر يجوت إسان يامو لا يجان يو إسان سنيسي جراني gara salaataatitti salaata haadhaabanitti haa salaatanitti isaan yaamta. Yoo isaan sanillee si jedhani zakaatatti isaan yaamta. Akka zakaata rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan rabbiin qabeenya isaanii kenne keessaa zakaata baafatanitti isaan yaamta. Yookaan anillee isaan si jedhani soomana ramadaanaatti isaan yaamta. Yookaan soomana illee isaan fudhatanii jedhan gara hajjii beeytii rabbiititti isaan yaamta. Kana hundaahuu yoo isaan jedhan islaamummaan isaanii guutamti jechaadha. Kanaaf إسلام أركان إسلاما تكا أتوبان إسلاما tokko irraahi adda hin citu jecha tokko irraahi adda bahu hin danda'u jecha. Inni sadeessoodha al-ibaadatu laa tuqbalu illaa bitawxiid. Ibaadaan tamiinuu tawxiidan alatti fayyaa hin taatu hin qeebalamtu jechaadha. Akkuma inni fahuwa shartu sixatihaa. Ibaadaan tamiinuu ka toltuun ka guutamtuun ka fayyaa taatuun tawxiidaan maaliifi isatu hundeedha. Wanti hundeeni isaa hin ijaaramin كأسنا بودا إجارة بوان هم اللي بيجارة. والعبادة لا تسمى عبادة إلا مع التوحيد. عبادة تمينو عبادة إن جرمتو توحيدا ملئ، كما أن الصلاة لا تسمى صلاة إلا مع الطهارة. أكما سلاني فإياه انتاني تكاهو سلاني نقاه انتاني طهارة ملئتي. فإذا دخل الشرك يومو شركين توحيد كيس سيني أفسدها يسيب اللي سجد جارة. عبادة كيس يومو شركين سيني أكما بلي سجد جارة. شركين عبادة كيسا توحيد كيسا سينان عبادة تمونو فإياه انتاتو. أكما حدثني
طهارة كيس يوسيني دلقاوان صلاة توان اللي طهاران قوتون قوتو تبدو يجان أما اللي أرفيسون التوحيد سبب للأمن والاهتداء في الدنيا والآخرة توحيدني دنيا فآخرتي سببانا قها فيه كجيلومات ربي كإن سبحانه وتعالى قرآن ساخي ست مالجره الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون إسان نوان أمنا إيمان إساني شركي لانه نقوقين أولئك لهم الأمن إسان نيفي كأجيلم تكتاتي نجين كته تسقبين كته إسان تسقباهني وهم مهتدون كأجيلم تلي إسانيفي ظلمهم كبانا مئة جلان علمان المراد به هنا الشرك كما بين النبي صلى الله عليه وسلم أكو نبي ربي نقافر عما نسان الرحاجرات صحابة إساتي في فتاس ستي ظلمين أولا أستي بانمي ظلمين أستي بانمي شركي لا جلان مالي فويو قال ابن كثير رحمه الله ابن كثير اللي كان إلى الجسيم الجدم رحمه الله أي هؤلاء الذين أخلصوا العبادة لله إسان نوان سنين إسان نوان عبادة إساني ربي إساني تكتشاف في كل ليسان وحده لا شريك له كيست وهو يقوتومسين ولم يشركوا به شيئا كمسان كما تكو إسانيتي ربي إسانيتي تين يقوتومسين هم الآمنون يوم القيامة تسقبيني في نجيني إساني في قيا قيامنا المهتدون في الدنيا والآخرة إسان ننتو ورق أجيلهم تلي إساني في غند لما نتوه جدني جتان مالي في والشرك أظلم الظلم شركين إرى دكانات يجال دكان جالت يجال توحيدني إفنانا جال أكما تيجال التوحيد سبب دخول الجنة والنجاة من النار أما اللي توحيدني سببا سينس جنتاتي في عذاب الراهي نقهبه نما تأجج رسول صلى الله عليه وسلم أكنجلا قال عليه الصلاة والسلام من شهد أن لا إله إلا الله نمجار رقابه حقا قبرمان الله إنكو فتو رقاك به وحده لا شريك له رب تكتشم إساك وهو إستين إذا إني تكتشاك رقابه كوهو إستين إذا وأن محمد اللي عبده ورسوله قبر جساتي فرقما إساته كرقابه وأن عيسى عبد الله ورسوله عيسى اللي قبر جساتي فرقما إساته كرقابه وكلمته ألقاها إلى مريم أما اللي جيش ربين قرى مريم تدربين كأرقمه جيش ربي الراهتين كأرقمه جيش ربين سبحانه وتعالى قرى مريم ترقين كأرقمه تهو روح منه أما اللي روحي ربي براهتاتين فكي ربين كينا سبحانه وتعالى روحته هنداه خؤوميسا روحته إنه ميخيسا روحي إسال ليك تكوتاتي والجنة حق جنة اللي حق تو كرقابه والنار حق أما اللي بدل جراتشو كرقابه أدخله الله ربي إسسين سسع الجنة جنته على ما كان من العمل دلق ما كم يراه هاتو ربي جنة إسا تيسس يعني ربي متفق عليه إرقام ربي جنة في إسسين سجلني حديث متفق عليه كناف أبوليين كي أما اللي نبي ربي نقاف رمان نسان الهاجرات مالجان فإن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله أما اللي ربي حرام تاسسه نما لا إله إلا الله جده كان فول ربي كجيلو إبدرتي حرام قد أجر الشارع حديث متفق عليه اتولي قلم يجر الشارع توحيدني حكمة ما نسيته حكمة ما ربي كينا سبحانه وتعالى جني في علمنا مالي وميف مالي لا أكما ساتوكو جغبرني فيجا إلا لي وحيدو أكما توحيدو يما تكاتو كچوما إسا مركاني سنيف جيجا كناف ربين سبحانه وتعالى رسول توتهم دايوك إرق كتابا اللي وانتي بوسيف سيروتا اللي تمسيسي شريعا اللي وانتي وليف ربين مالي لا أكما توكچوما إسا مركاني سنيف يجا هردان تندرسي خينا إسواي أهميات توحيدا برباج سمى توحيدا كان مرتي قولبنا وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته
أهم هدي الجاليات بآيات الكتاب البينات، بها كم أبصروا سبل النجاة، فضجوا بالشهادة ناطقين، فضجوا بالشهادة ناطقين.